السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ هانيين؟ ارتاحيتو شي شويه؟ اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد العصير بغيت نديرو، قلت نشاركو معكم. غادي ندير عندي هنايا خيزو، غادي نقطعوه على هاد الطريقة هكا رقيق باش يطيب. عندي المشماش، عندي البنان. المهم القياس، عندي هنايا جوج خيزويات غادي نقطعهم. عندي المشماش، ديروا اللي بغيتو، واحد 4 د الحبات ولا 5. البنان نديرو وحده ولا جوج على حساب الاشخاص اللي عندكم. دابا ان شاء الله غادي نرد الخيزو والمشماش يطيبوا، ومن بعد ملي نجي نطحنو نرجع معكم. غندير معاه اما العسل اما سنيده، المهم كل واحد يدير اللي بغا. هانتوما معايا ان شاء الله. ها هو المشماش ديالي من بعد ما طاب، ها هو. دابا ان شاء الله غادي نخليه يبرد، ومن بعد نرجع معكم ملي نبغي نطحنو. غنطبع عليه دابا وانتم معايا. العصير ديالي من بعد ما برد، دابا ان شاء الله غادي نطحنو. البنان ديالي ها هو غادي نزيدو عليه، وغادي نسمو بهذا ديال القشور ديال البرتقال. هما غادي نزيد عليهم، اللي بغى يدير العسل يديرو. انا غادي ندير كاس ديال الليمون، عندي مصعب في ال congélateur راه حلو. دابا غادي نطحن ونرجع معكم. اللي بغى يدير العسل، اللي بغى يدير، المهم كل واحد كيدير اللي بغى. نطحنو ونرجع معكم. ها هو من بعد ما طحنتو، بغيت ما ندير لكم الصبع. دابا ان شاء الله غادي نصفيه هنا. ها هو من بعد ما صفيتو خلي بقى غير ها هو. دابا غادي نديرو ان شاء الله يبرد، وملي نجي نقدمو نرجع معكم. ها هو العصير ديالي من بعد ما برد بالمشماش والبنان وخيزو، ها هو كيجي على هاد الطريقة. درت القياس اللي بغيت انا، خليته حتى برد. ها هو كي كيجي دابا مع هاد الصاد، هانتوما جربوه، كيجي زوين ومبرد ويحيد العطش، وبالصحه والراحة. ها هو على قرب. ولا عجبكم بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وديروا like، واللي ما مابونيش يتابونا فضلا وليس امرا. ان شاء الله دابا مع هاد الحال سخون غادي نبقى ندير معكم عاود العصير وجربوه بالصحة والراحة. مشماش، وبنادم يخبع شوية د المشماش في ال congélateur فاش يبغي هاد العصير مع هاد الصيف يلقاه بالصحة والراحة. الى فيديو اخر ان شاء الله.